يقول استعنت الله إلهي ولا غيره إله، كل ما مالت علينا يعدل ميلها، وجعل كل اللي فعلته وقلته في رضاه، وجعل يغفر كل زلاتنا ويزيلها. ويلا احفظ قائد المملكة وادحر اعداه، الزعيم اللي ثقال الحمول يشيلها، الملك اللي عسى من يذمونه فداه، من هي الأزمات حلالها حلحيلها، الشريعة قايمة في حمى الله ثم حماه، وخاد من مكة وطيبة ومن يلفيلها. ويلا احفظ نائبه ثم حقق له مناه، عضبوه اللي يطفح في المواقف كيلها، داهية عصره اللي يعدد وروس الدهاه، كل ما مرت قضية فهم تحليلها. وحن سعوديين نمضي بحكمة وانتباه، ولا تزعزعنا السفاهة ولا نصغيلها، كل واحد ذا كلامه وهذا مبتغاه، السعودية بلادي وانا كليلها، ونحمد الله ما علينا من اعدانا وصاه، دولة انت تعرف وش الغيرها والليلها، وما تدخل في شؤون الدول في اتجاه، ودولة تبغي تدخل بنا يا ويلها، دون مكة والمدينة مطوعة العصاه، مهبلك يلي تدندن على تدويلها، والله انه لو يكلف بدورات المياه ما قدر تأمين ماها ولا تشغيلها. يا قيادات الخليج ادرسوا ويش السواء، المخاطر ضدكم زايد تمويلها، حيت رقطة بحر الخليج تخض ماء، راسها عند الخميني وعندي ذيلها، يوم هبت عاصفتنا على روس الطغاة، فاكتشفنا شرها واضعف الله حيلها، ومن نوانا بالخيانة سحنا له دواه، وجات سهم المنايا قبل ياتيلها.